مرحبا جميعا، رح نكمل بهذا الفيديو سلسلة علاج الربو دوائيا. طبعا نحن خلصنا بالفيديوهات السابقة كل شيء بخص الأدوية أدوية الخط الأول لعلاج الربو، أدوية حجر الأساس لعلاج الربو اللي هن الشورت واللونج أكتنج بيتا 2 أجونست أو شادات أو منبهات مستقبلات بيتا 2 الأدرينرجية، السابز واللابز، الشورت واللونج أكتنج يعني قصيرة وطويلة أمد التأثير. الى جانب طبعا هدول بدهم يعملوا لي توسيع قصبي، الى جانب الشيء اللي بده يخفف لي الالتهاب اللي هن الاي سي اس او الانهيلد كورتيكوستيرويدز. بعد ما خلصنا ادويه حجر الاساس او ادويه الخط الاول لعلاج الربو، انتقلنا لنحكي عن الادويه البديله الالترناتيف دراجز. وبلشنا بالفيديو السابق اللي هو اخر فيديو حول هاي السلسله لحد هلا، يعني قبل تسجيل هالفيديو حكينا عن بلشنا باول زمره من الأدوية البديلة، وحكينا عن مضادات اللوكوترايين يلي لهم فعل توسيع قصبي بسيط وفعل كتير كبير فيما يتعلق بالحالة الالتهابية وتخفيف الالتهاب وتخفيف المخاط والنفوذية الغشائية بالقصبات الهوائية. هلأ بهذا الفيديو رح أحكي أنا عن زمرتين تانيات من الأدوية البديلة، ورح يكون في فيديو كمان أخير نختم فيه علاج الربو دوائيا. بعد هذا الفيديو نحكي عن آخر زمرتين من الأدوية البديلة لأنه هن 5 زمر أساسية. هلا بهذا الفيديو رح بلش بشيء اسمه مثبتات الخلايا الصارية أو الصارية أو البدينة يلي هن الماست سيل ستابلايزرز. طبعا مثل ما بنعرف انه هي الخلايا فيها هيستامين وبتطلق هيستامين، معناها هي مسؤولة عن التحسس وفي لها اذا رد فعل تحسسي وحتى التهابي. فانا هي الادوية سواء كان في انا عندي استجابة التهابية فورية او متأخرة، يعني التهاب حاد او مزمن، فرح تأثر ورح توقف لي اياه، ما لها اي تأثير كموسعات قصبية. طب شو امثلة الماست سيل ستابلايزرز؟ قال عندي انا دوايين اساسيات يلي هن او اساسيين يلي هن النيدوكروميل والكرومولين. طيب هي الادويه بدي اعرف يعني ولا ممكن انه هي تحل محل ادويه حجر الاساس، يعني هن ابدا ما بيحلوا محل الساباز واللاباز والاي سي اس. مثل ما كنت عم بحكي قبل عن المضادات الليكوتراين، كل شيء حكيته بينطبق فيما يتعلق ب انا تفضيلي اذا بدي اعمل تفاضل انه شو هو الدواء اللي بدي اختاره. ولكن هي يعني الادويه موجوده متاحه، ويعني هي قديمه كانت. الاجدد واللي هو مستخدم اكثر ادويه حجر الاساس، ادويه الخط الاول. لازم نعرف انه هي الادويه فيها مشاكل. شو هي المشاكل؟ اكبر مشكله انه هي الادويه في لها شورت دي او اي او شورت ديوريشن اوف اكشن، يعني لها فتره تاثير قصيره، وبالتالي انا رح اضطر وقت اللي بدي اوصفها للمريض اني انا اعطيها على شكل 3 أو 4 جرعات يوميه. وهذا الشيء رح يعرضني انا كشخص عم اعطي الدواء، ورح يعرض المريض لمشكله هي عدم مطاوعه المريض. ممكن المريض يكتئب ويمل وينسى الجرعه. يعني تخيلوا واحد بده ياخذ من هالادويه بده ياخذ 4 مرات هذا الدواء بالنهار، بينما مثلا بحالات ثانيه انه اذا عندي دواء ثاني بياخذه مره واحده. فهي مشكله حقيقيه، يعني بتتميز، يعني مو بتتميز، بتتصف خليني اقول فيها هي الادويه، لانه هي مو ميزه، هي شيء سيء. كمان في شغله انه انا بدي 4 ل6 اسابيع، يعني تقريبا من شهر لشهر ونص لاعرف ولف الجرعه يلي هي حتكون فعاله بعلاج الحاله الربويه. طبعا انا هون كثير كونه هن عم يشتغلوا على موضوع التحسس او الالرجي، وعم يشتغلوا لي على موضوع الهستامين والخلايا الماست سيلز، معناتها انا هون رح اعالج بشكل اساسي بهي الادويه نوع من انواع الربو اللي هو الربو التحسسي او الالرجيك رينايت عفوا الالرجيك ازما، مو الالرجيك رينايتس، الالرجيك ازما. طبعا بس هن بيعالجوا لي شيء ثاني. اذا تتذكروا المونتي لوكاست يلي هو من احد اللي حكينا عنه المره الماضيه، كان عم بيعالج لي الالرجيك رينايتس او التهاب الانف التحسسي لدى المرضى الربويين. هلا هون الدوايين النيدوكروميل والكرومولين رح يعالجوا لي شيء ثاني غير الربو التحسسي. ممكن بتشوفوا طبيب عينيه يوصف هي الادويه ليش؟ لعلاج شيء اسمه الالرجيك كونجنكتيفيتيز يلي هو التهاب الملتحمه التحسسي او الارجي. طيب هي اذا بشكل عام عن هالدوايين نيدوكروميل والكرومولين. الملح المستخدم فيهم هو ملح الصوديوم. عندي اول شيء حبلش بنيدوكروميل الصوديوم. هذا الدواء يعطى آمن للأطفال، فعال جدا على فكرة الأطفال من عمر 5 سنوات إلى 12 سنة، من 5 ل 12 سنة، ما بينعطى تحت ال5 أبدا، ممنوع. هو آمن للحامل والمرضع لأنه ما موجود منه غير شكل صيدلاني جرعي، هو الشكل الإنشاقي بالبخاخات بالإنهيلرز، فهو آمن. يعني دائما الإنهيلرز بيتخفف لي التأثيرات الضائرة لأنه ما كتير لها أنا يعني تأثر لي جهازيا.
لازم نعرف انه هذا الدواء فيه له كمان تاثيرات جانبيه او ضائره. بيعمل لي تغير باحساس الذوق او الالتر تيست، بيعمل لي كف سعال، لانه ممكن يعمل تضيق قصبي او برونكو سبازم. يعني تخيلوا انا اوكي عم عالج الالتهاب من جهه وعم اخفف التحسس، بس انا مريض ربو عم حرض له هجمه بشكل غير مباشر. فانه هي مشكله حقيقه، يعني غير موضوع انه انا هالادويه بدي اعطيها 3 4 مرات وبدي فتره لحتى اصلا ولفها، بدي 4 ل6 اسابيع لحتى اعرف كيف بدي اعطيها، واذا صار استجابه او لا، واذا بدها تنعطى 3 4 جرعات. المشكله كمان اللي بيزيد الطين بله انه كمان ممكن تعمل سعال، ويكون السعال بسبب التضيق القصبي. ممكن كمان تعمل لي غثيان وقياء عادي، ما كتير موضوع مهم، صداع كمان عادي. وكمان ممكن تعمل لي عدم ارتياح معدي معوي او جاسترو انتستينال ديسكمفورت. هلا في شغله، مو بس انه انا وقت اللي بدي اعطيها بدي 4 ل6 اسابيع، حتى وقت اللي بدي اسحبها هالادويه، وحتى النيدوكروميد الصوديوم بالذات وقت بدي اسحبه بدي ما بصير ينسحب خلال الا فتره يعني مو اكثر، يعني مو اقل من اسبوع، المينيموم اسبوع. يعني انا عندي من اسبوع وطالع هي الفتره اللي بده ينسحب فيها الدواء شوي شوي. فيعني كثير بتلبك هالادويه وما كثير مفضله بكل صراحه. هذا فيما يتعلق بنيدوكروميل صوديوم. الدواء الثاني هو صوديوم كروموغليكيت او الكرومولين او الكروموغلايسيك اسيد، له 3 اسماء. طبعا هذا الدواء نحن كنا عم نقول النيدوكروميل هو موجود فقط كبخاخات، اما الصوديوم كروموغليكيت او نيدوكروميل اذا بخاخات، الصوديوم كروموغليكيت موجود باشكال اخرى وليس فقط بخاخات. ممكن ينوجد بشكل محاليل فمويه اورال سوليوشنز، ممكن ينوجد بشكل كبسولات، ممكن محاليل ارذاذيه او نيبيولايزنج ليكويدز، وممكن ينوجد كمسحوق انشاقي. اذا الى جانب الاشكال الانشاقيه ممكن نحن نشوفه باشكال فمويه. وانا بدي اركز هون على فكره المحاليل الفمويه او الاورال سوليوشنز، لانه ممكن ينعطى للاطفال بحاله معينه، هلا حكي عنها بعد شوي، بدنا نركز على هي الفكره. طبعا تاثيراته الجانبيه قليله. انا عم اقول بدي اعطي للاطفال، معناتها ما رح اعطي شيء خطير للطفل. ليه تاثيراته الجانبيه قليله؟ لانه امتصاصه سيء. مشان هيك انا حاعطي دواء امتصاصه سيء من القناه الهضميه، وما حيوصل لجهازيا بكميات كبيره، وبالتالي ما حيكون خطر على الطفل. وبدي اعطي لطفل ايه، بعمل محلول فموي، يعني بعمل معلق سسبنجن، بعمل سيرب، بعمل شراب الى ما هنالك. طيب في التأثيرات الجانبية ممكن يعمل مذاق مر وتخريش بسيط بالبلعوم والحنجرة. طبعا هو هذا الدواء بغض النظر عن النيدوكروميل، الكرومولين هون أهم. هذا الدواء آمن جدا للحامل وآمن جدا للأطفال، لذلك هو خط العلاج الأول، وما زال لهلا حسب الجايد لاينز اللي عم بقراها أنه هو خط العلاج الأول للربو التحسسي للأطفال وللحوامل. بس هو خط العلاج الأول مو للربو من يعني لعلاج الربو دوائيا، لا، هو خط العلاج الأول من البدائل. يعني أنا بضل الخط الأول هو سابز لابز اي سي اس، بس إذا بدي فوت الترناتيف عندي حالة طفل أو امرأة حامل، الخط الأول للعلاج هو صوديوم كروموغليكات، لأنه كثير تأثيراته الضائرة قليلة، لأنه امتصاصه قليل. طيب بقدر بعطيه من عمر ال5 سنوات وطالع يعني، وبقدر بعطيه للبالغين. طبعا في استخدامات تانية للكرومولين، هذا الشيء بيتميز فيه. طبعا قبل شوي كنت انا عم اقول النيدوكروميل والكرومولين اثنيناتهم بستخدمهم لعلاج الربو التحسسي، واثنيناتهم فيني استخدمهم لعلاج التهاب الملتحم التحسسي. هلا عم بحكي انا بس عن الكرومولين. الكرومولين هذا بقدر انا استخدمه بحالات تانية. ممكن استخدمه بالالرجيك رينايتس اللي كنت عم بحكي عنه قبل شوي، اللي هو التهاب الانف التحسسي، وممكن استخدمه بالاسهال الناجم عن التحسس اللي هو الالرجي ريليتد دياريا. وهون بقى بتجي الفكره اللي كنت انا عم اجلها، اللي هي انه ليش في محاليل فمويه للاطفال؟ لانه انا المحلول الفموي للطفل بدي شربه نقاط، او بدي شربه شيء يعني هو يسهل بلعه، لانه في استخدام له اللي هو هذا الاسهال الناجم عن التحسس. اذا انا في عندي تحسس غذائي معين من طعام معين، فبقدر استخدمه للطفل. وهون بقى انا في شغله حلوه انه بوسع الرينج. كنا نقول انه عم بستخدمه من 5 ل 12 سنه بشكل عام الدواء اللي قبله، وهلا هاد لا، رح وسع الرينج
في حاله كان عندي اسهال ناجم عن تحسس بقدر بنزل عن ال5 سنين، بقدر بعطيه من عمر السنتين وطالع. فانا بدي محلول فموي يكون موجود لحتى اقدر اوصل هالدواء بطريقه يعني مناسبه لابن السنتين وابن ال3 سنين والاربعه وال5 سنين، كل شيء تحت ال5 سنين يعني. كمان هذا سحبه يتطلب اسبوع على الاقل لحتى نحن نقدر نسحبه بشكل يعني بشكل يعني اضبط شكل ممكن. طيب هي اذا فيما يتعلق بالكرومولين والنيدوكروميل. في هلا بقى رح انتقل على الزمره الثانيه مشان ما اطول كثير بالفيديو. الزمره الثانيه على السريع هي ثالث مثال عن الادويه البديله، بنقول لهم شيء، بنقول لهم الكزانتينز او الكزانتينات، هن دوايين الامينوفيلين والتيوفيلين. صراحه التيوفيلين بيهمني اكثر من الامينوفيلين، واصلا الامينوفيلين هو عباره عن تيوفيلين مع ماده ثانيه. فانا حبلش بالتيوفيلين. هلا بدي اعرف انا بالنسبه لل التيوفيلين هو اذا الاهم، هو الاكثر استخداما. على فكره هلا هدول بقى الادويه هن موسعات قصبيه وما لهم دور بالالتهاب. معناتها اذا بدي الخص على السريع، السابا واللابا كانوا يوسعوا قصبيا، الاي سي اس كان يلعب على موضوع الالتهاب. فتنا بموضوع هلا بعدين خلصنا حجر الاساس او ادويه الخط الاول، فتنا بالادويه البديله. بالادويه البديله بلشنا اول زمره اللي هن مضادات اللوكوترايينز، اللوتون، مونتيلوكاست، زافر لوكاست. هدول لهم دورين، موسعات قصبيه يعني كثير خفيفه، بس دورهم الاساسي بالالتهاب والتحسس، يعني دور مناعي خليني اقول اكثر. هلا خلصنا من المضادات اللوكوترايين، فتنا بعدين بهي اللي هلا كنت عم بحكي عنه، مثبتات الخلايا البدينه. هدول لهم دور كثير كبير بالتحسس والالتهاب وما لهم دور توسيع قصبي. هلا بقى فتنا بهي الزمره الجديده من الادويه البديله اللي هن الليكزانتينات، تيوفيلين، امينوفيلين. هدول موسعات قصبيه، هدول عم يشتغلوا على التوسيع القصبي. وعلى فكره من زمان كانوا هن الخط الاول لعلاج الربو، لانه عم يعملوا لي توسيع قصبي بحالات الربو الحاد وحتى المزمن، يعني عم يشتغلوا محل السابا واللابا. بس وقفنا نستخدمهم وحولناهم لادويه بديله لثلاث اسباب رئيسيه: تاثيراتهم الضائره. هلا اذا بدي احكي انا عن التيوفيلين بشكل اساسي، هو التيوفيلين هو اللي كان حجر الاساس لعلاج الربو، وهو موسع قصبي بالحالات الحاده والمزمنه، بالهجمات الحاده وبالحاله يعني وبشكل مزمن. انا بستخدمه بشكل حاد وبشكل مزمن للربو، ولكن بطلت استخدامه وبطل هو حجر الاساس وبطل خط اول، لانه اول شيء تاثيراته الجانبيه كثير كبيره. في عندي انا ضيق بنافذته العلاجيه، يعني انا بين التركيز العلاجي اللي رح يعطيني علاج وبين التركيز اللي رح يعطيني سميه، في عندي يعني شعره مثل ما بيقولوا. والشغله الثالثه لانه هو طبعا في له تداخلات دوائيه كثير كبيره التيوفيلين، مشان هيك بطل التيوفيلين الموسع القصبي المختار او الاساس لعلاج الربو، حل محله سابا واللابا. طيب هي الادويه كمان لازم نعرف انه بالنسبه للتيوفيلين امتصاصه جيد من الجهاز الهضمي، فما في داعي انا اروح اعمل يعني اشكال انشاقيه. بعمل مضغوطات او كبسولات فمويه معدله التحرر او موديفايد ريليز عفوا، اورال كابسولز اند تابلتس. ما في منه محاليل حقنيه مثل الامينوفيلين اللي هلا رح احكي عنه بعد شوي. على فكره بيعمل لي مشاكل قلبيه هذا الدواء، واكثر مشكله بيعمل لي اياها اللانضميات او الاريثمياز، مشان هيك الاشخاص اللي عندهم مشاكل بالقلب ما بفضل. وطبعا انا عم اقول هو اصلا له كثير تاثيرات، فهل هو انا بقدر اعطيه بالحمل والارضاع والاطفال؟ لا اكيد لا، ما بفضل ابدا. وبالنسبه للاشخاص اللي عندهم اضطرابات كبديه كمان، يا بدي خفض الجرعه لاكبر كميه ممكنه بقدر خفضها، يعني اقل جرعه معينه بتقدر تعطيني تاثير علاجي، يا اما بدي الغيه وما بفضل اصلا اعطيه للمرضى الاضطرابات الكبديه، لانه مرضى الاضطرابات الكبديه بيكون عندهم مشكله بخمائر الكبد، وهذا الدواء يستقلب بالخمائر الكبديه CYP 1A2 و CYP 3A4. هدول اذا مو موجودين عند، وهن بيكونوا كثير قلال او فيهم مشكله عند الاشخاص اللي عندهم تشمع كبد او عندهم مشاكل كبديه بشكل عام، فما رح يجوا يستقلبوا لي الدواء، وبالتالي رح يتراكم، وهو اصلا له تاثيرات ضائره كثير وعم يتراكم، وعم برجع اخذه وعم يتراكم اكثر اكثر، حيعطيني تاثيرات ضائره كثير، ممكن انه هي تكون مهدده للحياه، لانه انا ممكن يقتل، لانه هذا يعني عم اقول عم يعمل لا نظميات قلبيه. طيب هي اذا كل ما يتعلق بالثيوفيلين. هلا اذا بدي اروح ارجع احكي على الامينوفيلين،
طبعا الامينوفيلين انا ليش قلت ما كثير بفضله بالربو؟ اوكي هو عم بيعالج لي الربو سواء الشديد او المزمن، بس هو يعني مستخدم اكثر بالسي او بي دي، مستخدم ايضا بحالات انسداد الطرق الهوائيه العكوسه او الريفرسبل اير واي اوبستراكشنز، يعني هي الامور. هو عباره عن تيوفيلين زائد ايثيلين داي امين. وطبعا بالنسبه له هذا موجود باشكال فمويه موديفايد ريليز تابلتس، بس هونيك انا بالتيوفيلين كنت عم اقول مو موجود باشكال حقنيه. الامينوفيلين موجود باشكال حقنيه، واصلا هو بيتسرب وريديا، وتسريبه الوريدي السريع بيعمل لا نظميات قلبيه، يعني هي الامور كلها مرتبطه ببعضها البعض. هلا انا ممنوع هذا طبعا بده ينعطى حسب يعني كاشهر. الامينوفيلين ممكن استخدمه لدى الاطفال من عمر شهر واحد. طبعا نحن التيوفيلين كنا نقول انه من عمر 6 اشهر، بس لحتى يعني هي الفكره بس بموضوع الاطفال، لا نحن قلنا انه لا، لانه هو اصلا له تاثيرات طائره. بس بالمقابل الامينوفيلين انا بعطيه من عمر شهر واحد. بس بدي انتبه لشغله، من عمر شهر لعمر 6 اشهر انا ما بيصير هون احقن مباشره، بدي انا اسرب وريديا. تسريب الوريدي لهذا يعني كل شيء تحت ال6 اشهر، يعني شهر شهرين 3 4 5، يلي عمرهم هيك الاطفال اللي عمرهم هيك هدول بدي اعطيهم تسريب وريدي، ما بحقن مباشره. والتسريب الوريدي بده يكون بمعدل هو ملي غرام لكل كيلوغرام بالساعه. بينما من 6 اشهر وطالع بقدر احقن. يعني انا ليه؟ لانه عم اقول مع محاليل معدل الحقن، يعني انا عم بحقنها مباشره غير اني بدي سربها. طيب قلنا ما بصير نحن نحقن بسرعه، لانه الحقن السريع بيعمل لا نظميات قلبيه. هذا الدواء بيعمل كثير مشاكل على فكره. ممكن يعمل ارتفاع حراره، هايبرترميا، يعني شخص معناته عنده حراره ما بروح بعطيه امينوفيلين. ممكن يعمل ارتجاع معدي مريء او جاسترو اسوفيجيل ريفلكس، معناته شخص عنده قرحات ما بروح بعطيه هذا الدواء. ممكن يعمل بالبيتيشنز او اريتمياز، يعني خفقان قلبي او لا نظميات قلبيه، معناتها شخص عنده مشاكل قلبيه اكيد ما بروح بعطيه هذا الدواء. اشخاص على فكره اللي عندهم كمان ارتفاع بالتوتر الشرياني او فرط ضغط، يعني فرط التوتر الشرياني او ارتفاع ضغط الدم، الهايبرتنشن، كمان ما بعطيهم الامينوفيلين لانه بيعمل لي هي المصايب، حيرفع لهم ضغطهم اكثر. يعني هي بشكل عام كل شيء متعلق بالامينوفيلين. الاشخاص اللي عندهم خطوره انخفاض بوتاسيوم او هيبوكاليميا، والاشخاص اللي عندهم فرط بنشاط الدرق او الهايبر ثيرويدزم، هدول كمان انا هي كوشنز، يعني ما بصير انا اعطي هذا الدواء لهدول المرضى، وبدي انتبه كثير وقت اللي بدي اعطيهم هذا الدواء. الاشخاص اللي عندهم نوبات صرعيه او ابيليبسي سيزرز، يعني كل شيء متعلق بالصرع كمان ما بعطيه، لانه كمان هو له دور بموضوع الصداع وبيأثر يعني على هي القصه. حمل وارضاع ما بفضله. وبالنسبه لمرضى الاضطرابات الكبديه كمان يا بفضل انه ما ينعطى، لانه نفس المشكله تبع التيوفيلين. بالنسبه بالنهايه الامينوفيلين هو عباره مثل ما قلنا عن تيوفيلين زائد الماده الثانيه اللي هي الايثيلين دي امين. لذلك عند المرضى الاضطرابات الكبديه كمان ما بفضل اني انا اعطي، واذا بدي اعطيه بدي اعطيه باقل جرعه ممكنه. هيك بنكون خلصنا زمرتين، وبيبقى لنا الفيديو بقى الجاي هو اخر فيديو متعلق بالعلاج الدوائي لداء الربو، رح يكون عن اخر زمرتين من الادويه البديله، وهيك بنكون خلصنا موضوعنا. بتمنى لكم كل خير، بتمنى تدعموا القناه وتشتركوا فيها وتحطوا اعجاب على هذا الفيديو مشان نحن يعني تشجعوني اعمل فيديوهات جديده. تضلوا بخير، سلام.